متذكر هاللعبة الحلوة ولا ناسي؟ يلا سوا نلعب لعبة الكراسي. متذكر هاللعبة الحلوة ولا ناسي؟ يلا سوا نلعب لعبة الكراسي. يلا كراسي على الأرض نركض حواليها، بس في كرسي واحد ناقص عنا فيها. كراسي على الأرض نركض حواليها، بس في كرسي واحد ناقص عنا فيها. نركض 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 لا حتى يقولوا بس، على طول مع بعض راح نحاول نجلس. نركض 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 لا حتى يقولوا بس،